إمام العصر في الحديث فضيلة الشيخ محمد خزر شاه الكشميري حفظه الله ورعاه قال أخبرنا وأجازنا والد المحترم فخر المحدثين فضيلة الشيخ سيد أنكر شاه الكشميري ابن إمام العصر في الحديث والفقه العلامة السيد محمد أنور شاه الكشميري رحمه الله تعالى قال أخبرنا وأجازنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال أخبرنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال أخبرنا وأجازنا حجة الله في الأرض محمد قاسم الناروتوي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد الغني المجددي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي قال أخبرنا وأجازنا الشيخ ولي الله الدهلوي قال أخبرنا وأجازنا أبو الطاهر الكردي قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن الحسن الكردي قال أخبرنا وأجازنا صفي الدين أحمد بن محمد القشاشي قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الشناوي قال أخبرنا وأجازنا محمد بن أحمد المصري قال أخبرنا وأجازنا زكريا بن محمد الأنصاري قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن علي الأسقلاني قال أخبرنا وأجازنا إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا وأجازنا أحمد بن خالد الحجاج قال أخبرنا وأجازنا حسن بن مبارك الزبيدي قال أخبرنا وأجازنا عبد الله بن عيسى السدزي قال أخبرنا وأجازنا عبد الرحمن الداوودي القرشي قال أخبرنا وأجازنا أبو عبد الله بن أحمد السرخسي قال أخبرنا وأجازنا محمد بن يوسف الكرمي قال أخبرنا وأجازنا صاحب الكتاب أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن فرد الفتى